السلام عليكم. الدرس ديال اليوم غادي نشوفو فيه يعني الكمالة ديال الديماراج ديريكت. نزيدو نخدمو على لو ديماراج ديريكت ونشوفو كيلكو فارياسيون بالنسبة للديماراج ديريكت. ديك المرة شفنا الديماراج ديريكت ان سول سونس دو روتاسيون، يعني عندي ان بوطون بوش بار مارش كنورك عليه كيدور الموتور. ديماراج ديريكت كنورك على لاغي كيطفى الموتور. اليوم غادي نديرو يعني ديماراج ديريكت نيت، ولكن بالنسبه لا كوموند دونك غادي نحاولوا يعني نغيروا شي حوايج. غادي نديرو مثلا غنديرو دو تي بي، دونك جوج ديال لي تي بي غادي نديروهم. دونك التي بي الاول نفس الديماراج ديريكت ديال ديك المره، غير هو غادي ندير يعني بالنسبه للكايد شارج، يعني داكشي اللي بغيت يوقع في الاشتغال، مراحل الاشتغال ديال الديماراج ديالي. نورك مثلا ان بوطون مارش بحال ديك المره، يشعل الموتور يدور ياك، وعندي لاغي الا بغيت نطفي به، ونزيد ندير واحد القضيه انني الموتور يطفى بوحدو بون طومبوريزاسيون. يعني فاش نشعل الموتور نقدر نورك على لاغي ونطفيه في البلاصه وقت ما بغيت، ولكن الا دازت واحد المده معينه يطفى الموتور بوحدو. دونك غنشوفو هاد التي بي هذا وغنشوفو كيفاش نديرو ديماراج ديريكت بحال ديك المره، ولكن يكونوا عندي جوج ديال لي بوطون مارش. البوطون مارش الاول نورك عليه يدور الموتور في واحد الاتجاه معين، يعني في واحد الاتجاه ديال الدوران معين، ورك على لاغي طفى. الا وركت على البوطون مارش الثاني يدور في الاتجاه المعاكس، يعني الموتور اللي عنده لا بوسيبيليتي يدور في دو سونس دو روتاسيون، يعني ديماراج ديريكت اللي فيه دو سونس دو روتاسيون. هادو هما لي دو تي بي اللي غنشوفو اليوم. ديماراج ديريكت ان سول سونس دو روتاسيون وفيه واحد لاغي يعني اوتوماتيك، يعني تيطفى بوحدو بالوقت وين طومبوريزاسيون. ونشوفو ديماراج ديريكت avec deux sens de rotation. قبل ما نشوفو الديماراج ديريكت اللي فيه لاغي اوتوماتيك، خصنا نشوفو هادوك لي كونتاكت طومبوريزي كيفاش تيخدموا. ديك المره راه غير شرنا ليهم باش تعرفنا على كاع دوك لي كومبوزون ديال اللي كيدخلوا في لي انستالاسيون ديال الديماراج. غادي نشوفوا اليوم هاد بالتدقيق كيفاش تيخدموا، برينسيپ فونكسيونمون ديالهم. هما الاولين عاد ندوزو نشوفوا هذوك لي دو تي بي. اذا هاد لي كونتاكت طومبوريزي كنلقاوهم في لو مارشي، يعني بزاف ديال الاشكال وديال لي مارك الى اخره. والشكل اللي هو منتشر بزاف هو هذا، بحال كما كتشوفوا هنايا. عنده ان كونتاكت اللي هو نورمالمون فيرمي ان سي، و ان كونتاكت اللي هو نورمالمون اوفير. غير هو كيخصنا نردو البال لواحد المساله هنايا، هو النوع ديال هاد لو طومبوريزاتور ولا هاد لو كونتاكت طومبوريزي. كاين اللي هما او ترافاي يعني اون ديلاي، وكاين اللي هما او روبو اوف ديلاي. دونك هاد الجوج هادو تيتشابهوا في لا فورم ديالهم بحال بحال، بجوج بهم تيعطيوني واحد الكونتاكت اوفير واحد فيرمي، غير هما الطريقه ديال الاشتغال ديالهم مختلفه شويه. نبداو بالحاجه اللي كيتشابهوا فيها بجوج، يعني لي اون ديلاي و اوف ديلاي. دونك وجه الشبه بيناتهم هو انهم بجوج بهم نون اليمونتي، يعني ما فيهمش اون بوبين. دونك هما غير ان كونتاكت اللي كيتركب فوق من ان كونتاكتور. كاين عندي الكونتاكتور اللي عنده لا بوبين كتاكسيتا ملي كنعطيها اون طونسيون، وهاد لو كونتاكت هو ان كونتاكت اوكسيليير، يعني اضافي اللي كنزيدو من فوق الكونتاكتور، غير هو طومبوريزي. دونك كاينين دي كونتاكت اوكسيليير اللي هما انستونطاني تيتحلو ويتسدو في البلاصه مع ليكسيتاسيون ديال لا بوبين ديال الكونتاكتور. وكاين اللي هما طومبوريزي اللي هما كنشوفو دابا. دونك هنايا كيركب فوق من الكونتاكتور بحال هاد الشكل. فوق ما اليمونطيت عطيت لاليمونطاسيون لا بوبين ديال لو كونتاكتور، الكونتاكتور كيتسد وكيجر هذاك الطومبوريزاتور اللي راكب فوق منه. وبالتالي لي كونتاكت ديال لو طومبوريزاتور كيديروا الخدمه ديالهم اللي غنشوفوها دابا، واللي كتختلف
حسب واش النوع ديالو اون ديلاي اولا اوف ديلاي. يعني اون ديلاي يعني او طرافاي اولا اوف ديلاي او روبو. نبداو باون ديلاي. اذا باش نفهمو الاشتغال ديال ان كونتاكت اللي هو اون ديلاي غادي نقارنوهم في الاول بان كونتاكت اللي هو انستونطاني. كما كنشوفو في هاد لو شيما هنايا عندي واحد الكونتاكتور، يقدر يكون ان كونتاكتور اللي عنده ان كونتاكت مثلا نورمالمون اوفير، وهداك لو كونتاكت نورمالمون اوفير درتو مثلا مع واحد لا لامب، وعندي ان بوطون بوسوار اللي كنتحكم فيه في لا بوبين ديال لو كونتاكتور. دونك هنا هاد الكرونوغرام كيبين ليا طريقة الاشتغال ديالهم. دونك زيرو يعني طافي و واحد يعني شاعل. يعني مثلا انا بالنسبه للبوطون بوسوار واحد كنقصد بها راه وركت على البوطون بوسوار، زيرو يعني ما وركتش عليه. وبالنسبه للاخرين بالنسبه للكونتاكت واحد راه يعني الكونتاكت تسد، وزيرو يعني في الحاله الطبيعيه ديالو اللي هي محلول هنايا، ولا لومب بيان سور واحد هي كتعني شاعله. دونك هنايا اون فوا كنورك على لو بوطون بوسوار في نفس الوقت، يعني هادشي انستونطاني، يعني في نفس اللحظه لو كونتاكت ديالي كيتسد، لان مع كتسد لابوب مع كيدوز لا طونسيون في لابوبين ديال الكونتاكتور، لو كونتاكت اللي هو نورمالمون اوفير تيتسد. في نفس الوقت لا لامب اللي هي اون سيري مع داك لو كونتاكت راه غادي تشعل. مع كنحيد يدي على لو بوطون بوسوار اشنو كيوقع لابوبين كتحيد لنا لاليمونطاسيون في البلاصه الكونتاكت تيتحل تيرجع كما كان، وفي البلاصه لا لامب تتطفى. دونك هادو دي كونتاكت اللي هما انستونطاني. غنشوفو دابا النوع الاول اللي قلنا اللي هما لي كونتاكت طومبوريزي او طرافاي اولا اللي كيتسماو اون ديلاي. اول حاجه نشوفو الرمز ديالهم. دونك الرمز ديالهم سواء كانوا اوفير ولا فيرمي. بالنسبه للو كونتاكت كنرمزو ليه بواحد جوج شرطات، يعني جوج شرطات وحدهم واحد القوس. غير هو داك القوس فاش الاتجاه ديالو هو اللي كيدل على لو كونتاكت واش هو او طرافاي اولا او روبو. لي كونتاكت اللي هما اون ديلاي يعني او طرافاي القوس دائما تيشوف الفوق اولا تيشوف على اليمين. رسمتيهم هكا عموديا راه كيكون القوس كيشوف على اليمين، رسمتيهم هكا افقيا راه القوس كيشوف الفوق، سواء كان تحت من الكونتاكت اولا كان فوق منه. غتلاحظوا ان القوس محلول في الاتجاه ديال الفوق. وبالنسبه للابوبين اللي راكب عليها، يعني لابوبين تنقصد بها الكونتاكتور اللي راكب عليه هذاك لو كونتاكت طومبوريزي، كندير عليه واحد العلامه اللي هي مستطيل وفيه كروه، يعني كتقول لي ان هذيك لابوبين A1 A2 ديال شي كونتاكتور راه راكب عليها واحد لو غولي طومبوريزي او طرافاي اولا اون ديلاي. دونك هادشي بالنسبه لي سامبل. بالنسبه للطريقه ديال الاشتغال غادي نفهموها باستعمال ان كرونوغرام. عاوتاني هنايا استعملت ان بوطون بوسوار مع لا بوبين ديال الكونتاكتور. لاحظوا الكونتاكتور راه عليه ديك العلامه ديال مستطيل وفيه كروه الوسط، يعني انه راه راكب عليه ان كونتاكت طومبوريزي اون ديلاي اولا او طرافاي. وهنا استعمل جبولات، وحده استعملتها مع الكونتاكت نورمالمون اوفير، وحده استعملتها مع الكونتاكت نورمالمون فيرمي. وغنشوفو شنو غادي يوقع ملي تنوركو على لو بوطون بوسوار. اذا ملي تنورك على لو بوطون بوسوار لا بوبين هنايا راه سميناها كا كتاكسيتا في نفس اللحظه اللي كنورك فيها انا على البوطون بوسوار. غتلاحظوا كان عندي زيرو فيهم بجوج مع وركت مع لا بوبين ديالي عطيتها اون فالور ديال واحد، يعني انها اكسيتي يعني انها اليمونتي. كونتاكتور دابا راه اليمونط. ولكن بالنسبه لي كونتاكت سواء الاوفير او الفيرمي هنايا فين كاين هذاك لو روتار او هذاك الديلاي، علاش سموه اون ديلاي؟ يعني في اللحظه فاش كتشعلو اون فاش كتشعل تما فين كيسجل هذاك لو روتار اولا ديك لا طومبوريزاسيون. دونك بالنسبه لو كونتاكت نورمالمون اوفير تيبقى اوفير ما كيتقلبليش ليطا ديالو حتى كدوز هذيك 2 سكوند عاد كيتسد. ولو كونتاكت اللي هو نورمالمون فيرمي تيبقى مسدود ما كيتقلبليش ليطا ديالو، وتيتسنى ديك المده اللي نتا عمرتيه عليها. مثلا في هذا المثال هذا هي 2 سكوند عاد كيتقلب ليه ليطا ديالو يعني كيتحل. وهنايا بالنسبه لي لامب اش 1 و اش 2 غتلاحظوا لا لامب لي اون سيري مع لو كونتاكت اللي هو نورمالمون اوفير شنو طرا ليها؟
مع وركنا البوطون بوسواغ بقات طافيه حتى دازت ديك 2 سكوند اللي عمرت عليها لو طومبوريزاتور ديالي عاد شعلات وبقات شاعله طالما لا بوبين اليمونطي. مني كنطفي يعني كنحيد يدي على البوطون بوسواغ كتحيد لاليمونطاسيون من لا بوبين انستونطانيمون كيطفى. ما كاينش عندي ديلاي في الاوف، يعني ماشي الديلاي كاين في الاون، هذا اون ديلاي او ترافاي. فاش كنطفي في البلاصه تيكون انستونطاني كيرجع للحاله الاصليه ديالو. نفس الشيء بالنسبه لا لومب اش 2، هاي كانت شاعله من الاول، هي شاعله مني وركنا حيت الكونتاكت مسدود تيدوز. مني وركنا على البوطون بوسواغ بقات شاعله مده 2 ديال الثواني، يعني هذا هو لو روتار ديلاي في الاون في اللحظه ديال الشعيل. تتسالى 2 ثواني كيتقلب ليها ليطا، الكونتاكت كيتحل تطفى لا لومب. مع كنطفي انايا الكونتاكتور يعني كنحيد يديها البوطون بوسواغ في البلاصه كيرجع الكونتاكت لحالته الاصليه اللي هي فيرمي وتترجع لا لومب شاعله. دونك هادشي اللي كاين فيما يخص لي كونتاكت اللي هما اون ديلاي يعني او ترافاي. السميه ديالهم راه كدل عليهم اون ديلاي. اون هي شعل، هي ميزون مارش يعني لو ترافاي، و ديلاي هو لو روتار يعني لو روتار كيكون في اللحظه اللي كنشعل فيها. كان الكونتاكت اوفير راه كيتعطل وكيتسد، كان كونتاكت فيرمي راه كيتعطل عاد كيتحل، تيتعطل ديك المده اللي عمرتيه عليها. مع كتقطع لاليمونطاسيون على الكونتاكتور اللي راكب عليه هاد الطومبوريزاتور في البلاصه انستونطانيمون كيرجع للحاله الاصليه ديالو. غنشوفو دابا لي كونتاكت اللي هما او روبو اولا اوف ديلاي. اول حاجه نشوفو الرمز ديالهم. الرمز ديالهم نفس الرمز ديال لي كونتاكت اون ديلاي، مختلفين في هذاك القوس. هنايا القوس كيشوف يا اما على اليسار الا كنا راسمينهم عموديا، اولا كيشوف لتحت الا كنا راسمينهم هكا افقيا. دونك كتلاحظوا القوس ديال هاد لي كونتاكتور لي كونتاكت عفوا كيشوف دائما على اليسار اولا لتحت، سواء درتيه فوق من لو كونتاكت ولا تحت منه القوس التوجيه ديالو اللي موجه لتحت. وبالنسبه لا بوبين يعني لو كونتاكتور ما تنديرش عليه اللي راكب عليه ان كونتاكت اوف ديلاي، راه داك المستطيل اللي كنديرو كحل، ماشي بحال قبيله درنا فيه كروه. دابا كنديروه عامر هكاك يعني ملون كامل، كتعني ان هذاك لو كونتاكتور راه راكب عليه واحد لو كونتاكت طومبوريزي اللي هو اوف ديلاي. دونك هنا في الكرونوغرام استعملنا نفس بحال قبيله. دونك عندي ان بوطون بوسوار وعندي جوج ديال لي لامب، وحده اون سيري مع الكونتاكت نورمالمون اوفير، وحده اون سيري مع الكونتاكت نورمالمون فيرمي. دونك هنايا قلنا هادو دي كونتاكت اللي هما اوف ديلاي، يعني لو روتار ديلاي يعني الروتار اللي عمرتيه عليهم فوقاش غادي يتسجل في اللحظه اللي كتقطع عليهم لاليمونطاسيون، اللحظه اللي كتطفي اوف ديلاي. دونك هنايا غتلاحظوا انني فاش كنشعل الكونتاكتور فاش كنورك على هذاك البوطون بوسوار في البلاصه لا بوبين كتاكسيتا، في البلاصه ليطا ديال لي كونتاكت بجوج كيتقلب، اللي كان محلول تيتسد وبالتالي لا لامب اش 1 كتشعل، واللي كان مسدود كيتحل وبالتالي لا لامب اش 2 كتطفى. كيبقاو في هاد الحاله هادي حتى كنقطع انايا على لا بوبين ديال لو كونتاكتور، وهنايا تيزيدو يستمروا مازال، ولكن تيستمروا ديك المده اللي عمرتيه عليهم. بحال دابا هنايا اش 1 لا لومب اش 1 اللي راكبه مع الكونتاكت اللي هو نورمالمون اوفير، قلنا الكونتاكت كان تسد في البلاصه فاش وركتي على البوطون بوسوار. دابا اش غيدير مع قطعتي حيتي يدك على البوطون بوسوار تحيدات لاليمونطاسيون ولا بوبين، غيبقى شاد غيبقى مسدود لمده هذيك المده اللي عمرتيه عليها. مثلا في هذا المثال هي 3 سكوند، ملي كتسالى ديك 3 سكوند عاد كيرجع يتحل، يعني كيرجع للحاله الاصليه ديالو. نفس الشيء بالنسبه لا لومب اش 2. دونك قلنا كانت مع ان كونتاكت اللي هو فيرمي، مع وركنا على البوطون بوسوار مع طفات لانها كانت شاعله، كان الكونتاكت فيرمي. ملي كنحيد يديه على البوطون بوسوار و لاليمونطاسيون كتحيد على لا بوبين، هنا تيبدا يحسب ليا داك لو روتار ولا داك لا طومبوريزاسيون ديال 3 سكوند. ملي كتسالى كيرجع لحالته الاصليه اللي هي مسدود وكتعاود تشعل لا لومب. دونك هذا هو البرانسيپ فونكسيونمون ديال هاد لي كونتاكت اللي هما اوف ديلاي. كاينين يعني الاشاره فقط، كاينين بعض لي كونتاكت اللي هما
on off ديالها يعني temporiser au travail et au repos. دونك هادو كيديروا ليا هُما قلال شوية مثلًا زعما في الاستعمال الأكل الكتار اللي كيتستعملوا بزاف هُما هاد 2 اللي شفنا. هادو اللي on off delay ولا au travail au repos كتلقى هداك الdelay ولا هداك le retard كيديروا لك في الشعيل وكيعاودوا يديروا لك فاش كطفي. دونك راه باين الفونكسيونمون ديالهم بحال قلتي كيجمعوا بين الفونكسيونمون ديال on delay وديال off delay. دونك هادشي اللي كاين بالنسبة لهاد لي contacts temporisés. غادي نخلي لكم واحد التمارين باش تشوفوا واش فهمتوا هادشي هذا مزيان ولا لا. المهم هما تطبيق مباشر ديال هاد لي contacts temporisés باش تشوفوا يعني هما دي chronogrammes اللي غادي تكملوهم يعني من خلال الفهم ديالكم الfonctionnement ديال les contacts au travail temporisés au travail و les contacts temporisés au repos. دونك غادي نخليهم ليكم هنايا PDF في لو لين ديال يعني لو لين ديال الPDF في لا description ديال الفيديو، وغنحطو عاوتاني في Microsoft Teams في لا كلاس ديالكم. إذا من بعد ما شفنا لي كونتاكت تومبوريزي كيفاش كيخدمو ندوزو دابا للتي بي. التي بي الاول قلنا شنو بغينا نديرو فيه، بغينا نديرو ان ديماراج ديريكت. دونك كيما كتشوفو هنايا عندي سيركوي دو بويسونس ديال الديماراج ديريكت بحال ديك المره، غير هو لو فونكسيون بغيتو يكون مختلف شويه. دونك بغيت نورك على لو بوطون مارش يخدم الموتور، يكون عندي ان بوطون داغي نقدر نطفي به في اي وقت، وبالاضافه لهذا الشيء بغيت منين نشعل الموتور يخدم واحد المده معينه ويطفى بوحدو. يعني ما بغيتش نورك على لاغي ميبقاش خدام ديما، اون فوا وصل واحد المده اللي غادي نحددها انايا يطفى بوحدو. دونك نبدا نحاول نخدم هذا الشيء هذا. شكون هو هنايا الكونتاكتور اللي عندي؟ واحد اللي كاين كل هو اللي غادي نحاول نتحكم فيه في لو سيركوي ديال الكوموند. دونك هنايا A1 A2 بالنسبه للكونتاكتور ديالي. دونك A1 من هاد الجهه و A2 من الجهه الاخرى، ماشي مشكل الا قلبتوهم يعني من هنا لقدام ما غاديش نبقى نكتب هاد A1 A2 لان معروفين صافي عرفنا لا بوبين راه عندها A1 A2 حتى دوك 13 14 ودوك الارقام راه ما غاديش نبقاو نكتبوهم ديما ونيت با اوبليجي باش تكتبوهم في لي شيما. هادوك باش كنوريكم في الاول. المهم هو انه الواحد تعرف ان الكونتاكت راه اوفير من الرمز ديالو ولا فيرمي، هذا هو اللي مهم. وانت عندك الحريه الاختيار الا واحد بغيتي في هذوك لي كونتاكت اللي عندك في يعني لي ديسپونيبل. دونك شنو بغيت دابا؟ قلنا بغينا نشعلو الموتور بالبوطون ديال المارش ونطفيوه بالبوطون داغي. دونك غادي نجي البوطون نبدا دائما كنبداو قلنا بالرولي مانيتو تيرميك. دونك الحماية لو وقعت شي مشكل في الشيما الرولي ديالي كيقطع على الكوموند تيبدا بيه هو الاول دائما، تقطع على كلشي داكشي اللي جاي بعد منه. دونك هادي هي 95 96 ديال الرولي كندخل ليها. دونك هذا فاز كندخل ليها كنخرج من 96. من بعد هنايا شنو غادي ندير اون سيري معاه؟ غادي ندير دونك انا سميتها اف واحد في الكوموند في البويسونس سميها اف واحد في الكوموند. اشنو غادي ندير؟ غادي ندير لاغي بوطون داغي. دائما حاولوا على الرموز اللي عندكم اللي شفنا ديك المره اللي هما نورماليزي. وغادي ندير المارش. دونك البوطون مارش يكون اوفير، وهاديك البوطون الخضراء اللي عندكم في البوطون بوسوار ولا غير هو الحمراء. دونك هذا هو المارش. كندير الخيط لعند دونك هنايا لو ركنا على المارش كام ان غادي يتاليمونطا وغادي يتسد في البويسونس وبالتالي يدور الموتور. ولكن قلنا لي بوطون بوسوار فيهم الرسور يعني تيرجع يتحل. لهذا كندير هاد المانتيان. المانتيان شنو هو؟ هو انني كنجيب واحد لو كونتاكت اوفير اللي كيتحل مع
اللي كيتسد مع الكونتاكتور ديالي وكيتحل معاه. يعني الكونتاكتور الا داز ليه الضو كيتسد هاد لو كونتاكت، ولا تحل ولا تقطع عليه الضو كيتحل. دونك هاد الكونتاكت كينتمي ليه اسم كام ان. دونك هو الاول هذاك 13 14 اللي كاين ديجا كاين عندي في الكونتاكتور. اذا فاش غادي نشعل دابا الكونتاكتور ديالي يتاليمونطا غيتسد داك 13 14، وبالتالي واخا نحيد يدي على المارش والروسور يدو لبلاصتو تيبقى 13 14 هو اللي مدوز ليا لو كورون. دونك لحد الان درت بحال ديك المره. شنو بغيت نزيد؟ دونك هنا قلنا درنا بحال ديك المره، يعني انه كنشعل بالمارش وكنطفي بالاغي. فوالا دابا اللي بغيت نزيد هو ان بغيت هاد الموتور ديالي يطفى بعد واحد المده بوحدو، يعني اون طومبوريزاسيون ديال واحد المده معينه. هادشي اللي غادي ندير بالفعل. دونك غادي نجي هنايا وغادي نزيد واحد لو كونتاكت اللي هو طومبوريزي. هاد لو كونتاكت غادي نديرو فيرمي وغادي نديروه اون ديلاي. اون ديلاي قلنا القوس كيشوف الفوق. على من غنركبو دابا هاد لو كونتاكت؟ دونك هنايا هاد الكونتاكت هاد تسالى ديك المده ديالو راه غيتفتح ويقطع. نورمالمون ما كنديروش لو كونتاكت اللي بغيناه يقطع هاد لو كونتاكت طومبوريزي. يعني مثلا بغينا يقطع على الكونتاكتور كا ام ان، بغينا فاش دوز ديك المده، قلنا بغينا فاش دوز ديك المده اللي عمرنا عليها. دونك هذا هو لو كونتاكت ديالي. بغيت فاش دو مثلا نفترضوا نعمرو عليه مثلا نديرو مثلا واحد 10 سكوند، بغينا فاش تسالى 10 سكوند يتفتح. دونك هادشي اللي غادي يوقع لي. دونك هو دابا مسدود، فاش تسالى 10 سكوند راه غيتحل. ملي غيتحل غادي يقطع على هاد لو كونتاكتور هذا. وهاد الكونتاكتور فاش غادي تقطع عليه غادي تقطع عليه حتى في البويسونس، وبالتالي غيطفى. نورمالمون القاعده ما عمرني تركب هاد لو كونتاكت هذا فوق من هذاك الكونتاكتور اللي بغيتو يقطع عليه. اللي درنا بحال هكا الشكل هذا شنو تيوقع؟ دونك شنو شفنا قبيله بالنسبه لي كرونوغرام. دونك الا كان هذا هو الكونتاكتور مثلا كا ام ان مثلا، وهذا هو لو كونتاكت مثلا فيرمي ديال داك التومبوريزاتور. دونك يتسمى بسميتو كا ام ان نيت. دونك فاش هاد كا ام ان هذا، دونك هذا فيرمي قلنا هذه هي زيرو ها واحد، لا ميم شوز هنا زيرو واحد. فيرمي يعني واحد يعني شاعل. باش يكون الكونتاكتور طافي هذا تيكون شاعل. اون فوا كنشعل انا كناليمونطي الكونتاكتور ديالي هذا ما كيتغيرش ليطا ديالو، كيبقى يعني فيرمي حتى كتسالى ديك المده اللي عمرنا عليها. مثلا في هاد ليكزامبل 10 سكوند، ملي كتسالى 10 سكوند اش كيدير؟ كيطفى. ملي كيطفى انا بغيتو فاش يطفي ليا كا ام ان. هادشي اللي غادي يوقع. دونك درناه بحال هاد الشكل هذا قبل من كا ام ان. دونك غيطفي كا ام ان. ولكن الا كان هاد المانتيان هذا ماشي ديال كا ام ان، ديال شي كونتاكت اخر واحد اخر، مثلا ديال شي كا ام مثلا جوج مثلا، شنو غادي يوقع؟ مع تتقطع عليه مع يعني التومبوريزاتور دا تيقطع على الكونتاكتور، كيرجع عاوتاني الحاله الطبيعيه ديالو اللي هي مسدود، لان الكونتاكتور صافي تقطع عليه الضو رجع طافي. هادشي راه تيوقع في البلاصه، ماشي كيتعطل. واخا غادي نرسم في الكرونوغرام واحد شويه هنايا، ولكن هاد الشويه دا راه دغيا تيوقع. دونك اون فوا الكونتاكتور ديالي تيرجع ليطا ناتوريل ديالو تيطفى، حتى هذا كيرجع ليطا ناتوريل ديالو اللي هو مسدود. وإلا رجع تسد هذا ما بقاتش الطريق مقطوعه هنايا، غادي يرجع عاوتاني الكونتاكتور ديالي سور بلاص، غادي يرجع عاوتاني يشعل، وغيرجع عاوتاني هذا يحسب ديك المده ديالو 10 سكوند. اون فوا تسالى ديك 10 سكوند
يقطع يقطع الكونتاكتور، عاوتاني في البلاصة الكونتاكتور ترجع طفى، هذاك يرجع يتسد. ملي كيرجع يتسد كيعاود ياليمونتي الكونتاكتور، كتبقى بحال هكا اون براتيك كتبقى يبان لكم داك الكونتاكتور كيبقى يدير طق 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 ما تيطفاش، لانه اون فوا كيطفى هذاك الكونتاكت تيتحل كيرجع للحاله الاصليه ديالو. دونك هو طفى، علاش طفى؟ لان الكونتاكت هذا اللي فيرمي سالات ديك المده ويتحل. مني يتحل قطع على الكونتاكتور، ومني قطع على الكونتاكتور طفى. فاش يطفى الكونتاكتور قلنا شفنا قبيله في ليكرونغرام ان هذا يعني هاد لو كونتاكت هذا طومبوريزي كيرجع للحاله الاصليه ديالو اللي هي مسدوده. وكنبقاو نلعبوا في هاد الحلقه هادي. هادشي قلنا الا ما كان هاد المانتيان ماشي ديال هاد الكونتاكتور، ديال شي كونتاكتور اخر. شوفوا دابا الحاله ديال هذه الحاله الوحيده اللي تقدروا ديروا فيها هاد القضيه ديال انكم تركبوه فوق من هذاك الكونتاكتور اللي بغيتو تطفيو. دابا هنايا هذا راه غنركبوه فوق من KM1، غنسميه بسميتو ونجي عند KM1 وندير كما قلنا كروه بحال هكا، ونكتب ديك المده مثلا 10 سكوند. اذا شنو غادي يوقع عندي هنايا؟ مع كنورك على البوطون مارش، مع كيدوز عندي التيار. ها هو داز التيار الكونتاكتور ديالي. الكونتاكتور كيتسد في البويسونس، ها الموتور تيدور. ها هو الموتور تيدور ياك. وعاوتاني اون ميم طون هذا حتى هو تيتسد لان كينتمي لهاد الكونتاكتور. اش كيطرى لهاد الطومبوريزاتور هذا؟ كيبدا يحسب. دونك 10 9 8 الى اخره على التنازلي 0. اين توصل ل0 تيتفتح. ملي كيتفتح الدارة كتفتح هنايا، وملي كتفتح الدارة هنا الكونتاكتور كيرجع يطلع، كيرجع يتحل هنايا. الموتور سكت، ها هو الموتور سكت، وهذا حتى هو تيتفتح. وفي نفس اللحظه ما ان الكونتاكتور رجع لبلاصتو، ما بقى حتى شي حاجه لا تخلي هذا محلول، تيرجع حتى هو لبلاصتو كيتسد. ولكن ملي كيتسد سي ترو طار، ما غاديش يعاود يدوز التيار. علاش؟ لان المانتيان تحل، يعني الطريق تقطعات. وهذه كما قلت لكم هذه هي الحاله الوحيده اللي تقدروا تركبوا. يعني دونك حنا في الواقع راه تلقاو هذاك اللي كيتعمر داك سميتو تركبوه على KM1، تركبوه فوق من KM1. هذه الحاله الوحيده اللي كتركب داك الطومبوريزاتور فوق من هذاك الكونتاكت اللي بغيت، يعني فوق من هذاك الكونتاكتور اللي بغيتي تتحكم فيه. يعني هذه الحاله الوحيده اللي غتلقاو هنايا، يعني كونتاكت راكب فوق ماشي كونتاكتور، او ميم طون استعملتي مثلا شي واحد من لي كونتاكت ديالو ما اوفير ما فيرمي اون سيري معاه بحال هكا. يعني بحال كيما عندنا هنايا استعملنا هاد الفيرمي هذا ديال KM1 ديال الطومبوريزاتور اون سيري مع هذاك اللي راكب فوق منه اللي هو KM1. هذه الحاله الوحيده اللي كتصدق فيها. الا كان هذاك المانتيان ماشي ديال هذا، هي شي كونتاكت واحد اخر، راه ما تصدقش. غادي يوقع داكشي اللي قلنا شفنا قبيله، اللي هو كل شويه غادي يبقى يطفى ويشعل. كما قلت لكم الا كان يعني بحال هكا، يعني المانتيان هنا ديال شي كونتاكتور اخر مثلا KM2 هو المارش، ودا هو يعني داك الطومبوريزاتور الكونتاكت فيرمي ديال الطومبوريزاتور اون ديلاي. هذا راه عمرو ما يتحل. هذا اللي هنايا ما عمرو ما يتحل. علاش؟ لانه الشرط باش يتحل هو انه خاص هاد الكونتاكتور اللي راكب عليه يبقى اليمونتي. ولكن الكونتاكتور ديالي دونك شنو راه قلناها، دونك انا عاود نشرحها عاوتاني اللي ما فهمش. دونك هكا فتهضر هاد الحاله هادي 0 1، دونك KM1 طافي وهذا يعني مسدود. هاد يعني الطومبور هذا الكونتاكت طومبوريزي هذا راه مسدود، يعني واحد. ملي كنشعل هنايا هذا تيبقى ما كتغيرش ليطا ديالو، ولكنه تيبدا يحسب ديك المده ديالو.
ملي كتسالى هذيك المده اش كيدير؟ كيتفتح، ولا تفتح تيقطع على الكونتاكتور، ولكن الا قطع على الكونتاكتور تقطع تيرجع هو للحاله الاصليه ديالو. وإلا رجع للحاله الاصليه ديالو، هذا اللي هنايا راه ديجا مسدود المانتيان يعني ديال شي كونتاكتور اخر، تيرجع الكونتاكتور عاوتاني يشعل، وكيعاود يحسب هذيك 10 سكوند. اون فوا كتسالى كيطفى، وملي كيطفى تيقطع الكونتاكتور كيطفى في البلاصه عاوتاني، تيرجع هذا لبلاصتو لان الكونتاكتور اللي راكب عليه طفى. وهي غادا كنبقاو بحال هكا، كتبقى في البراتيك كتقسم كيدير ما تيطفاش الموتور، لان داكشي كيوقع دغيا دغيا، وهادشي هذا ماشي هو اللي بغينا. دونك هذه هي الحاله الوحيده اللي تقدروا ديروا يعني التمبوريزاتور فوق من هذاك الكونتاكتور اللي هو اونسيغي معاه. يعني الشرط اللي خلى هادشي يصدق هو ان المانتيان ديال نفس الكونتاكتور، يعني فاش تقطع راه حتى المانتيان كيتحل، سي ترو طار انه يرجع تاني. دونك هنايا حنا درنا ان ديماراج ديريكت افيك اغي اوتوماتيك، يعني طومبوريزي، يقدر يطفى غير بوحدو بلا ما نورك على لاغي، يعني من بعد ما دوز هذيك المده. دونك نهار الحصه الجايه غادي نحاولوا نديروا هذا، ساهل ساهل، ما غاديش نزيدكم كاع السيناليزاسيون باش يقدكم الوقت هاد المره. وغندوزو دابا الديماراج ديريكت افيك دو سونس دو روتاسيون، يعني اللي فيه الامكانيه انه يدور في الاتجاهين، يعني جوج ديال لي بوطون مارش. وركنا على المارش الاول يدور هكا في واحد الاتجاه، وركنا على المارش الثاني يدور في الاتجاه الاخر، ونزيد معاهم واحد لاغي. اذا بالنسبه ل دو سونس دو روتاسيون غادي نفكركم في واحد لا غومارك شفناها في الدرس. قلنا pour inverser le sens de rotation d'un moteur il suffit de permuter deux phases d'alimentation. يعني دابا مثلا نشوفو السيركوي دو بويسونس، لي فاز كيدخلوا للموتور في الترتيب، مثلا الاولى كتدخل مثلا هي الاولى، الثانيه، الثالثه. الا بغيت نبدل لو سونس داليمونطاسيون غادي نشد مثلا الاولى نركبها في البلاصه ديال الثالثه، والثالثه نركبها في البلاصه ديال الاولى. هادشي هذا اللي غادي ندير باش ندير دو سونس دو روتاسيون. نحتاج جوج لي كونتاكتور تيدوزهم في واحد الترتيب، مثلا 1 2 3، وكونتاكتور واحد اخر تيدوزهم في الترتيب المعاكس، يعني 3 2 1 مثلا. هادشي اللي غندير هنايا في السيركوي ديال البويسونس. دونك ني كونتاكتور كا ام ان غندير بحال قلتي اون باراليل مع واحد الكونتاكتور واحد اخر اللي غيقلب لي فاز مثلا 1 مع 3. نعاود نرسمو هنا باش تقدني البلاصه. درنا هو كا ام ان. نرسم دابا واحد الكونتاكتور واحد اخر اللي غادي يقلب هادشي هذا اللي درت دابا. نرسمو هنا، نسميه كا ام 2. اذا غادي يبدل، يشد هاد لافاز الثالثه يركبها مع الاولى، الثانيه يخليها في بلاصتها ماشي مشكل، والثالثه غادي يديرها في بلاصه الاولى. اذا الا خدم كا ام ان راه لي فاز غيدوزو في الترتيب 1 2 3، ولا خدم كا ام 2 غادي يدوزو 3 2 1. واتونسيون ممنوع يخدموا بجوج في نفس الوقت. الا خدموا بجوج في نفس الوقت بحال لقينا دو فاز الاولى مع الثالثه، كنزيدو هذا الرمز هذا بيناتهم، يعني واحد الخط متقطع وفص منه واحد المثلث. هذا الرمز هذا شنو تيعني ان هاد لي دو كونتاكتور كا ام 1 و كا ام 2 ما تيخدموا بالتناوب، ما عمرهم ما تيخدموا في نفس الوقت. وخصني يعني نتاكد من هاد العمليه دي، لان الا مشاو يخدموا في نفس الوقت كور سيركوي، يعني في السيركوي الكوموند خصني نحميهم انهم ما يخدموش في نفس الوقت مع بعضياتهم.
اذا هنايا في السيركويت كوموند شنو غادي ندير؟ نبدا بداكشي اللي كنبداو به دائما. باش كنبداو بالرولي مانيتو تيرميك بالفيرمي ديالو اللي هو هداك سميتو 95 96. دونك هو 95 96 مع سميه نفس السميه اللي في البويسونس F1. كنجي هنا وغادي ندير لاغي اللي يطفي على كلشي. دونك هداكشي اللي كيطفي على كلشي هو اللي تندير في الاول هنا. ودابا غنبدا نخدم الخدمه ديالي. بغينا واحد المارش كيشعل الموتور في الاتجاه الاول. اذا غادي ندير واحد المارش نسميه مثلا مارش 1 ولا مارش افون. شنو غيدير المارش 1؟ غيشعل ليا كام 1 صافي. ها هو دائما كندير المانتيان ديالي لان المارش ان بوطون بوسوار تيرجع لبلاصتو. وندير عاوتاني هنايا بحال سيركوي اخر مارش 2. باش كيشعل مارش 2 كيشعل ليا كام 2 وندير المانتيان ديالو. دابا لحد الان هادشي هذا راه خدام. شعلنا المارش 1 راه غادي يشعل كام 1 غيدور الموتور في الاتجاه الاول. شعلنا المارش 2 راه غادي يشعل ليا كام 2 غيدور الموتور في الاتجاه الثاني. ولكن اتونسيون هنا راه ممكن شي واحد يجي ما عرفش يورك على مارش 1 يخدم الموتور الكام 1 ويجي ويورك موراها على مارش 2 راه غيخدم كام 2. انا بغيت نمنعهم ما نخليهمش يخدموا. واخا بالغلط شي واحد يورك على المارش 1 ويورك على المارش 2 في نفس الوقت ما يمكن ليهمش يخدموا. دونك شنو كندير؟ كنجي عند كام 1 تركب عليه واحد الكونتاكت اوكسيليير حتى كام 2 حتى هو. وكناخد الفيرمي ديال داك الاوكسيليير اللي راكب على كام 1 وفين كنديرو اون سيري مع كام 2. والاوكسيليير اللي راكب على كام 2 كندير الفيرمي ديالو اون سيري مع كام 1 بحال هاد الشكل. دونك قلنا اللي راكب على كام 1 غنديرو اون سيري مع كام 2 واللي راكب على كام 2 غنديرو اون سيري مع كام 1. اذا هنا شنو غادي يوقع ليا؟ وركتي على المارش 1 كيدوز التيار لعند الكونتاكتور الاول كام 1 كيتسد هنايا تيدور الموتور في واحد الاتجاه. مانتيان ديالي حتى هو كيتسد. اشنو تيطرا لهذا؟ تيتحل. ملي كيتحل واخا يجي شي واحد يورك على مارش 2 الطريق محلوله هنايا ما يمكنش يشعل كام 2. والعكس عاوتاني الا وركتي على المارش 2 يدوز التيار الكونتاكتور كام 2 تيشعل تيتسد المانتيان ديالو كيتسد في البويسونس وكيدور الموتور في الاتجاه المعاكس. وفي نفس الوقت هاد الكونتاكت اوكسيليير اللي راكب على هذا على كام 2 كيتفتح هنايا واخا يجي شي واحد يورك على كام 1 الطريق مقطوعه ما يمكنش يشعل الكونتاكتور الاول. دابا الا وركتي على المارش 1 ما يمكنش يشعل الكونتاكتور الاول. وهذا هو اللي يتسمى فيغوياج الكتريك. يعني هاد لي دو كونتاكتور ما عمرهم ما يخدموا في نفس الوقت. وحنا دابا درنا démarrage direct, deux sens de rotation. Démarrage direct les fait deux sens de rotation. Voilà. Donc غادي نحاولوا الحصة الجاية قدنا الوقت نديروهم بجوج
سينو نديرو واحد الحصه الجايه وواحد الحصه اللي موراها، انا ما كرهتهمش ديروهم بجوج، ولكن دونك شنو نطلب منكم هو انكم هاد الاشياء تجيبوهم معكم مكتوبين في ورقه. الا شفتو هاد المره ما درت لكمش يعني داك التصاور ديال لي كومبوزون نبدا نركب في الخيوط. لا صافي هداك الشيء راه تفاهمنا عليه كيفاش طريقه الخدمه. الا بغيتو ما تغلطوش، حاولوا في الحصه ديال التي بي اللي غادي يجي ان شاء الله ما تضيعوش الوقت، وخدموا بالطريقه اللي قلت لكم. السيركوي مرسوم عندك، بويسونس دو كوموند، الخيط اللي ركبتيه في التي بي كتضرب عليه في الورقه د الوثائق، يعني في الشيما اللي مكتوب عندك. فاش كتسالي ما كتراجعش انت الخيوط، علاش تراجع الخيوط؟ خصك الوقت بزاف. تراجع الورقه كاع الخيوط درتهم صافي، ما كاينش الغلط. سينو الا بقيتي كتركب، ومني غادي تجي سميتو تخدم هداك الشيء ما يخدملكش، شوف عرفتي باش تلقى الغلط شحال خصك الوقت بزاف. حنا عندنا غير ساعتين ونص، دونك هذا هو اللي كاين.